بدر واقف عندك. انت ما كنت رايح على بيتكم؟ ايه بلا بلا كنت. ليش لما شفتني لفيت وبدك ترجع؟ مو مشان شيء، مو مشان شيء. مو مشان شيء؟ لا اكيد في شيء، يا اما شكلي مو عاجبك، يا اما في تفنجة عاملها وخايف تواجهني. يعني في شيء من هالشيء. وشو هو هالشيء اللي من هالشيء؟ شوف يا سيد معتز، الله يسرك، انا صاير خلي عم يطلع بسرعة، الله يوفقك. هذاك اليوم بنشتغل مع جماعة دوامنة، الله سترن، الله سترن، لو ما هديت حالي كان دبلشنا وراحت علينا. هلا انت صاير عم يطلع خلقك؟ ايه والله يا سيد معتز. ولوين عم يطلع خلقك بلا صغرى؟ لرقبتي. من عند الجوزة ولا من عند النقرة؟ لا والله من عند النقرة. وشو هو اللي عم يطلع معك؟ الحكي. وانا شو دخلني بالحكة؟ ما انت سبب الحكة. اول مرة ما بتتذكر وقت سفقتني طيارة على نقرتي، سطحتني فيها على الارض، لك يوم الغسيلات وقت كنت انا واقف على الاسطوح عم انشر الغسيلات لمرتي فوزية. ولك صحيح انت شلون بتنشر الغسيلات لمرتك؟ شلون تنشرهم؟ هي بسيطة كثير، زي هلا لك شلون، بجيب طش الغسيل بحطه هيك في الارض، بس نعمل واعة هيك وبنفضها اول نفضة، وثاني نفضة، وثالث نفضة، وبرويها على حال الغسيل، بس برجع بس نعمل واعة الثانية، وهلا اكثر شيء بتعذب فيه هن الشراويل لانه بيجوا كثير هيك كبار، بقى بعصر فيه، بعصر فيه، بعصر فيه هيك حتى ينشف، بفضى اول نفضة، وثاني نفضة، وثالث نفضة، وبرويها على حال الغسيل، هلا هو اسهل شيء عندي هو الجرابات لانه اول نفضة والثانية وبرويها على الحبل. شو وين راح؟ الحمد لله. شو جاي على بالك تاكلي اليوم لطوف؟ يلي بدك يا ابن عمي. يعني ما في شيء هيك ببالي؟ بدي فستق ولوز وبندق وعسل وبزر ابيض. لك تكرم عيونك. وبدي كمان لحمه بالصينيه ابن عمي. لك على راسي. وشوية فواكه الله يرضى عليك. لك من عيوني هدول. انت هون هدى؟ أنا هون من ساعة ما قالت لك بدها جوز ولوز وبندق وفستق ابن عمي. ايوه. طيب وانت شو جاي على بالك تاكلي هدهد؟ أنا بدي كنافة وهريسة اللوز، وبدي أتغطس صفيحة بدبس الرمان ونعارة لبن، وقدامهم شوية فواكه مشكلة وقضامي على سكر وملبس وبزر أسود وبدي جوز بلدي اتنقرشهم نقرشة ابن عمي. هلا كل هدول بدك تاكليهم؟ ليش أنا ما بستاهل ابن عمي؟ ايه لا بتستاهلوا انتوا التنتين، لكن ان شاء الله بتسلموا لي ما احلاكم. انا رايح على الدكان، بتديروا بالكم ها؟ الله يخلي لي اياك يا حق. ابن عمي لا تطول لانه انا مشتاقة كثير لشوفتك، بعدين بدي اياك تطعميني بايديك تقبرني. ايه يلا بخاطركم. مع السلامة تقبرني. مع السلامة تاج راسي. ايه درتي.